السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السياح بيجوها من كل المدن المغربية، يعني المحافظات ومن كل الدول. بصوا على المية كيف منظرها، منظر رائع. بصوا فوقيه الخضرة، طبيعة. اهي المية اللي بتنزل هناك من الشلالات بتيجي لهون. اهي المنظر فيه مجرى المي رايح. بدور على بناتي مش عارفة، وانا بصور هم راحوا مش عارفة فين. المية اللي نازلة على الشلال منبعها هناك اهو من تحت الارض جاية. انا صوتي راح يكون قليل في الفيديو عشان الهواء والشلال المي والناس، مش هيكون طالع كتير، بس هصور لكم الطبيعة. شايفين القصر اللي هناك فوق؟ ده كان قصر ايام الاستعمار كحراسة يعني، وصار هلا زي الآثار. بيجوه السياح من كل المدن المغربية ومن كل الدول يجوا يزوروا هاي العين، اسمها عين أسردون. هي دي، وهو ده بابها اللي هناك. منظر رائع. لما انزل لتحت بنصور تاني. احنا لسه دلوقتي عند الباب وعند الشلال بس. المية ما احلاها، وميتها بتكون باردة زي الصيف زي الشتاء. اهو شفت المنظر فوق كيف شكله، ما احلاه. اهو لف عليه، لفين عليه الاشجار من كل النواحي. منظر شهي. بس على صوت المي اسمعوا. عايزة تطلعي لفوق؟ تقدري تطلعي الجبل؟ انا بعرف، بس يمكن مش كله درج. اوكي عادي، يلا ماشي. نخلص هون، بس نخلص هون الاول العين ونطلع هناك. الماء طالعة من تحت الارض. ايه عشان لسه عاملين هنا حنفيات. مية باردة. الحنفية نازل منها مي حلوة للشرب، دي بيشربوها ساقعة. ايه يا تسنيم، المية حلوة. اغسلي وشك، يلا اغسلي وشك يا تسنيم. تسنيم اغسلي وشك. منبع المية من وين طالع؟ من بين الزرع وتحت الارض. اديها قنينة خليها تعبيها. ملك اديها المية خليها القنينة تعبيها. هي عبت القنينة، مع فرحة لا شوية. مش مشكلة اديها خليها تعبي. ما عبت القنينة دي. انا عبيتها هلا، ايش ربي وديها تعبي. تعالي الناحية. انا هي اللي ماشي. انا حبي الدنيا تقولوا لازم نعملها جود اعملها. هي مشاكسة في ايه؟
غسلي غسل. غسلتي وشك؟ خلاص عبيتيها؟ يلا منها عبي. خلاص يلا يا توت، يلا امسكي كده. لا اقفلها، امسكي اقفلها. احنا هلا طالعين على الجبل عشان نشوف القصر. ما شاء الله. يلا نطلع. يا بسم الله. شمس. وهلا وصلنا على القصر، قصر العين بيسموه. هاي البوابة بتاعته. هو كان كبير بس كان زي قصر كبير، بس دلوقتي صار بس آثار كده. كان برج المراقبة أيام الاستعمار، بس ما ضلش فيه إشي، وضل السور بتاعه. بيطلعوا الناس من هنا بيصوروا المنظر، اللي بيحب التصوير بيطلع بيصور. هاي المكان اللي كنا فيه تحت، أو المدخل، والمية هناك مبينة كلياتها خضرة ما شاء الله، والجبال. واحنا طلعنا من الطريق اللي هناك اللي طالعين منه ناس، ولفينا لفة لغاية ما وصلنا على فوق اهو. هنا مبين الشلال اهو. المدينة من فوق لما تطلع على هون بتبين لك المدينة كلها يعني المنتزه كبير ما شاء الله. هاي حصان بيركبوه السياح، وهاي القصر من برا. بس بوابة بس، ضل المبنى ده الخارجي بس كده. لما كل اشي ايام الاستعمار كله راح. ضلت زي معلمة تاريخية بيجوا عليها السياح، بيجوا عليها المغاربة لما بيجوا يزوروا المنتزه ده بيروحوا عليها. وصوت المي من هون واصل، تسمعون؟ الدنيا سخنة كأننا لسه في أول الصيف، بس ما شاء الله على الخضرة ما بتتأثر بالصيف. شفتوا كيف الدنيا خضرة كلياتها؟ منظر حلو من هيك. بقول لك شو بدك كذا ونو شيلي الكمامة بس. عشان تعرفي تقولي ايه. ما راح أصورك، بس شيلي الكمامة عشان أسمع. اوكي. بقول لك انت من الاول ما كان بدك تطلعي. ما عشان الطلعة الجبل صعب شوي، هذا جبل؟ بس يلا. امال ايه اسمه ايه؟ هضبة. هضبة ايه يا بنت؟ دي هضبة. امال الجبل يبقى ايه؟ مش عارفة. ده السلم اللي بيطلعوا فيه، اللي بيحرس القلعة من فوق. السلام عليكم. هذا كده بس. وهناك الجهة الثانية للقصر لفينا كده.
يعني المعلمة التاريخية خلاص ضلت بس بناية كده فاضية. أنا بحكي على المعلمة اللي ورانا دي. هنا بيعالجوا المية اللي بتكون هنا من العين، بيعالجوها هون وبعديها بتروح لشرب. إلى مطاعم ولا بيوت ناس؟ لا، في مقهى، في شايفة مقهى، في قاعة حفلات، في ألعاب للأطفال، في يعني اه هاي الباب اللي هناك الأبيض ده. أيوة الأبيض اهو اللي عمل القوس. كده القوس ده اللي فوق ابيض جنب الشجر الشارع. كأنه طاقية. ايوه زي راس طاقية. الطاقية كده. أيوة. هو ده الباب، بتخشي وبتلاقي مطاعم والعاب للاطفال. زي منتزه يعني. قاعة حفلات. لا تنسونا باللايك والشير وفعل الجرس. نعم شوفوك كنت تعمل شافوني. باي باي. اهي مع السلامة. احنا هلا القصر من هون، راح نودع القصر بالنزلة هاي واحنا نازلين. ماسكة رجليكي بس. اوكي حلو. ولا حتى رجلي ما تفرجيهاش. بلا منها. بنصور بس الطبيعة. جي من برا. هاي بنتي اللي ما بتحب تصور ولا تبين في التصوير، والتانية بنت عمتي. اهو الموقف اللي صورناه في الاول من فوق لما كنا طالعين فوق. هو ده طريقه اللي مبين فيه المطاعم والأماكن السياحية اللي فيها. أهي شوفها، موقف على 350 متر يعني قريب. وهنا المنطقة، المكان الثاني للمنطقة دي. هتنزلي من هناك بعد تاني ما بتحرمي. يا ازقك مش محتاجة. احنا خليناهم هناك. الأشجار عاملينها مقصصينها. وبص هاي منظر الشجرة كيف عاملين لها، عاملينها زي المظلة. شفتوه؟ كل شجر وعاملين له تقصيف شكل. هاي بناتي جايين. يلا سيبتهم هون مع ماما وعشان صغار مش هيقدروا يطلعوا لفوق. ايه يا تسنيم؟ انتو وين طاقيتك؟ طاقية عند اليمين. طيب يلا قولوا هاي. مكشرة كده ليه؟ الشمس. تعالي هنا. يلا اعملوا باي. باي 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 يا توت. باي باي يا لوك. لكمين يا لكمين. تغير معك. وهنا مكان للأطفال بيلعبوا فيه الألعاب، المراجيح، والأطفال الصغار بيلعبوا فيه. هلا راح نودعكم في رعاية الله، وإلى لقاء في فيديو آخر إن شاء الله في مدينة تانية إن شاء الله. لما نروح على مراكش راح أصور لكم مدينة مراكش، مدينة النخيل، وهنا مدينة الزيتون. وكل منطقة وإلها اسم خاص فيها.
وإلى لقاء في فيديو آخر إن شاء الله. وإذا عجبتكم المنطقة لا تنسونا باللايك والشير وفعل الجرس. وإلى لقاء في فيديو آخر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.